ضمن حليوات العيد ما يمكنش ما نحضرش هاد الحليوه هادي اللي كتجي من ألذ واسهل واسرع الحلويات اللي ممكن تحضروا بمكونات بسيطه وتتحط لينا ما شاء الله كميه وفيره. كتجي لذيذه هشيشه باضافه اللي كيزيدوها لذه على لذه، فما ترديش وخليها تكون هادي من حليوات العيد ديالك. على بركه الله نحتاجو 250 غرام ديال الزبده، اي زبده عندكم. بالنسبه لي انا اليوم عملت زبده ديال العبار، او بطبيعه الحال تقدروا تخدموا بالزبده مارغرين، الفرق غيكون غير في الكميه ديال الزيت. انا عملت 250 غرام ديال الزبده اي ربعه، مع كاس ديال السكر، عملت السكر العادي، رشيشه ديال الملحه ونص كاس ديال الزيت. اذا خدمتوا بالزبده مارغرين غادي ديروا كاس ديال الزيت اولا كاس ونص. يعني الزبده مارغرين كتحتاج كميه ديال الزيت اكثر، اما الزبده ديال العبار اولا الزبده سبيسيال ما تحتاجش منها الزيت، يعني تقدروا ما ديروش الزيت وغتخدم لكم. 4 كاس ديال المزهر. هذا المزهر كيخلي الحلوه ديالنا تجي هشيشه في نفس الوقت شاده في راسها وتيعطي طعم رائع جدا. كنخدموه مزيان حتى كيدخل لينا في الزبده. الحلوه ديالنا ما فيهاش البيض، كاين اللي كيضيف ليها بيضه وحده باش زعما كتجي جامعه راسها. انا نصيحتي ما تضيفوش البيض في هذه الحلوه، والحلوه هذه ما فيهاش البيض. كنضيفوا غير المزهر، هو اللي كيعطي داك كيخلي الحلوه تجي شاده راسها وفيها واحد الطعم زوين وهشيشه في نفس الوقت. اذا درنا البيض ما كيخليش الحلوه تجي هشيشه بزاف. صافي، لاحظتوا الزبده القوام اللي كنحصلوا عليه كتصبح لنا مطحونه مزيان بحال البوماد. المكسرات اللي غنضيفوا كتضيفوا المكسرات على حسب المتوفر. انا ضفت اللوز محمر ومطحون، القرقع محمر ومطحون، الزنجلان هكاك بلا محمر ولكن ما مطحونش. بالنسبه للوز كاس، بالنسبه للقرقع كاس، بالنسبه للزنجلان كاس. وضعت معلقه ديال القرفه. بطبيعه الحال اللوز والقرقع بامكانكم تعوضوه بالكاوكاو، كاوكاو محمر منقي من القشور ومهرمش. لاحظتوا معايا واخا اللوز والقرقع عندي مطحونين يبقاو هكا مهرمشين باش كيجيونا باينين في الحلوه ديالنا وفي العضه. تندخلوا المكونات كلها مع الزبده وكنخدموا مزيان بحيث ما تبقاش هكا الزبده باينه. وغنبداو نضيفوا الدقيق غنضيفوه تدريجيا. دائما الدقيق نوعيه جيده خاصه بالحلويات، وتندخلوا الدقيق شويه بشويه. فهنا انا عملت 250 غرام ديال الزبده مع نص كاس ديال الزيت. غادي نحتاج تقريبا 8 ديال الكيسان ديال الدقيق، اي 800 غرام، مع رشيشه ديال خميره الحلوه. خميره الحلوه ما تعملوش بزاف، غير شيشه. اذا عملتو كيس كامل غتجيكم كامله كتهرس، يعني لا عبرتو بالمعلقه راس معلقه. الاخوات اللي غادي يخدموا بالزبده مارغرين غديروا 250 غرام مع كاس ديال الزيت اولا كاس ونص ديال الزيت. تقدروا الدقيق ترفد لكم كتر حتى الكيلو، يعني داك الكميه ديال الزيت اللي غادي تزيدوا مع الزبده مارغرين ربما تهز لكم كميه ديال الدقيق كتر. هذا هو القوام اللي خاص تكون به العجينه. شوفوا معايا، ماشي قاصحه وماشي خفيفه. وبالنسبه للخميره كيف قلت لكم غير راس معلقه، ما تكثروش الخميره باش ما تهرس لكم شي وتجيكم هكا كتفتت بوحديتها. كنتمنى ان شاء الله يكون بان لكم القوام. كتكون هكا لينه شاده راسها شويه، ماشي خفيفه وماشي عاوتاني قاصحه. غادي نشكلوا الحلوه ديالنا كويرات. القياس ديال الكويرات 20 غرام في الكويره. بطبيعه الحال القياس كيبقى على حساب الرغبه ديالكم، تقدروا تصغروا بشويه اولا تكبروا بشويه. المهم عملوا هكا واحد الكويرات، ما هما بالكبار ما هما بالصغار. صافي، تنكور الحلوه ديالي. انا كنحاول نكور واحد الكميه لا باس بها، عاد تنستفها هكا في اللاطه ديال الفران. الحلوه ما كتلصقش لان فيها الزبده، ولكن ماشي مشكل الا بغيتو هكا دهنوا اللاطه بشويه ديال الزيت ممكن. والطابع غادي نحتاج هاد الطويبعات هادو، راه متوفرين بكثره في الاسواق وما كايناش شي دار ما غاديش يكونوا فيها. كاينين في عده شكيلات، تخدموا باي زواقه بغيتو. انا اليوم غادي نخدم بهاد الزويويقه هادي. الاخوات اللي يقدروا ما يكونوش يتوفروا على هاد الطابع، تقدروا تطبعوا هكا بالطابع ديال المعمول ديال التمر، حتى هو كيطبع مزيان، اولا اي طابع نتوما كتفضلوا. كنبقاو نعملوا الطابع ديالنا في الدقيق وتنطبعوا به. فالصينيه فاش ما كيكونش مفرش فيها الورق، فالحلوه كتثبت على الصينيه وكتطبعوا بكل سهوله.
غير الطابع مره عملوا له الزيت، لان ما شاء الله الحلوه كيكون القوام ديالها حيت فيها غير الزبده والزيت كيكون القوام ديالها لين، يعني من الاحسن عملوا الزيت باش ما تلصق لكمش في الطابع. صافي كنطبع الصينيه الاولى، كذلك عندي الحلوه كلها مكوره كنستفها في اللاطه الثانيه. هنا غتلاحظوا معايا هنا عملت الورق، فالحلوه شويه كتبقى كتهز في المرشم. ضروري هكا خصكم ديروا الدقيق، وفاش تطبعوا هكا وتثبت لكم في المرشم كتحاولوا تشدوا هكا الحلوه من الجنب بالاصبع ديالكم باش تتهزوا الطابع بلا ما كتلصق لكم فيه. صافي تنستمر هكا كنطبع الحليوات، تنحاول نتقسم معكم جميع المراحل ان شاء الله باش هكا المبتدئات يتحمسوا ان شاء الله ويعملوا هاد الحليوات ساهلين وزوينين وكيجيو لذاذ بزاف. حليوات ديال تحمرت الوجه واللي كلشي كيعشقهم. من بعد ما شكلت الحلوه كلها ديال الكميه اللي كتحط، ما شاء الله كتحط اكثر من 70 حبه. كندخلها للفران طيب على نار مشعوله من الاسفل. انا عملت على 170 درجه. اذا كان عندكم فران غازي نار مهيله حتى كتحمر هكا شويه من الاسفل، وعاد كتشعلوا عليها باش تحمر مع الوجه. غير طيبوها على نار مهيله باش هكا تجيكم التحميره ديالها هي هذيك، وما كتاخذش وقت في الفران. تقريبا هكا كل صينيه تاخذ لكم 15 دقيقه. الفران مشعل من الاسفل حتى كتذهب من الاسفل، عاد كتذهبوها من على الوجه. كنخليو الحلوه ديالنا حتى كتبرد تماما وكندوزو نزينوها. ضروري تبرد. اذا كانت دافيه راه السكر كلاصي غيذوب لكم عليها، ما غيبقاش هكاك عاطي اللون ديالو، يعني الحراره راه كتذوب السكر كلاصي. صافي من بعد ما كتبرد الحلوه ديالنا كندوزوها في السكر كلاصي. كندوزها من الاسفل، تنحط عليها كميه مع الوجه، ندوز الاصبع ديالي من الوجه ديال الحلوه باش السكر يعمر ليا الفراغات. بطبيعه الحال اللي ما تيبغيش السكر كلاصي تقدروا ما تزينوهاش به، تخليوها غير هكاك راه زوينه ما شاء الله. وحتى اللي ما تيبغيش السكر نهائيا يعملوا في الحلوه، هاد الحلوه هذه ممكن تعملوها مسوسه كتجي زوينه. ديك المكسرات مع ماء الزهر القرفه كيعطيوها مذاق زوين، والزنجلان يعني ما واخا ما تعملوا لا شي السكر كيجي مذاقها رائع. ملاحظه الحلوه انا هذه ديال الخليط، لاحظوا معايا تنحاول نجيبها رقيقه حتى نضغط على الطابع وتنعاود. اللي بغات تجيها هكا عاليه شويه ما تضغطش على الطابع بزاف، ولكن هذا هو القياس، يعني ضغطوا شويه باش كتجي هكا رقيقه وكتجي زوينه. واضافه اخرى ما عملتش الزبيب لان الزبيب كيطرطقها في الفران. اذا عملتوا الزبيب حاولوا هكا دوزوه في المطحن يكون رقيق باش ما يطرطق لكمش في الفران. وكيكون هذا القوام ديال الحلوه ديالنا كتجي فنه رائعه، كتجي بنينه بزاف هشيشه، المذاق ديالها خطير ورائع. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. لاحظوا معايا كتجي هكا ديك المكسرات باينين فيها وكيعطيو لذه رائعه. نتمنى ان شاء الله تجربوها بالصحه والراحه.